لماذا أعود إليك لأشقى؟ إذا الحب ضاع فماذا تبقى؟ أمن أجل عهد هوانا القديم أصاحب عصفا رعدا وبرقا؟ إذا ما نسيت ما قد لقيت فكيف أنسى الذي سوف ألقى؟ يلا نتعطر، يلا نتعطر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، بكل الود والتقدير والاحترام لكم متابعين قناة عطري في حلقة جديدة عبر هذه القناة. في هذا الأسبوع أتكلم عن عطور مناسبة لوقت الزفاف، عطور رجالية مناسبة ليوم العرس ووقت الزفاف، بناء على طلب كثير من متابعين قناة عطري، سواء كان على التيك توك أو الانستغرام أو على اليوتيوب أو حتى على الفيسبوك. فحبينا أن احنا نسوي اليوم، نختار مجموعة يعني متفرقة نتكلم فيها عن أجمل العطور اللي ممكن تستعمل في وقت العرس، وقت الزفاف، وقسمناها إلى قسمين: عطور يعني الأزياء الخليجية أو العطور، تعرف العرس الخليجي يعتمد كثيرا على العنبر والعود والسوالف هذه، وعطور تليق على البدل وتليق على المناسبة، يعني هذه المناسبة حفل الزفاف تليق على البدل من الدرجة الأولى. خلينا نبدأ وياكم العطور التي تليق على البدل في وقت الزفاف إن شاء الله. من العطور بنتكلم عن 4 عطور تليق على البدل وقت الزفاف. والعطر الرابع فيكتور أند رولف سبايس بام إكستريم. تكلمت عنه مرارا وتكرارا، هذا الوحش الرائع الجميل من هذه البراند، وبصراحة أنا بختصر عليكم المسافة. من ضمن المجموعة الكاملة هذا هو الأجمل والأفضل والأداء الأروع على الإطلاق. أداء هذا العطر لا يقل فوحانه عن 3-4 ساعات، وأداء ثباته لا يقل عن 19 ساعات. هذا الرائع الجميل الأخاذ، عطر في غاية الروعة والجمال، تكلمت عنه كثير، يعني عطر غني عن التعريف، عطر جميل راقي كله رجولة، ويليق فعلا على هذه مناسبة الزفاف. في وقت إذا كنت لابس بدلة، هذا العطر الأخاذ الجميل يليق من الدرجة الأولى. مكونات هذا العطر دائما وأبدا أول ما أبدأ أتذكر النوتين الأبرز فيه، اللي هي الفلفل والكراوية، ممزوجين في هذا العطر بطريقة في غاية الروعة والجمال، وفي نسبة لافندر جدا بسيطة وفانيليا مع توباكو، ومسوين هذا العطر. التوباكو فيه أيضا واضح جدا وفي غاية الروعة والجمال. عطر رجولي رائع أنيق، عطر يليق فعلا على هذه المناسبة وقت الزفاف. عطر في غاية الفوحان والثبات، في غاية الجمال. بولغاري مان إن بلاك أيضا من العطور الديزاينر، ولكن التي تليق وبجدارة على هذه المناسبة وقت الزفاف إذا كنت لابس بدلة. هذا العطر الأخاذ الجميل في غاية الروعة لوقت عرسك. العطر أداءه في غاية الجمال أيضا، فوحانه لا يقل عن 2.5 أيضا 3 ساعات هذا الأداء، وأيضا ثباته لا يقل عن 8 ساعات. هذا العطر الرائع الجميل. من مكونات هذا العطر التوابل عفوا، وأيضا عندك التباكو، حاطينه بأجمل صورة في هذا العطر الأخاذ الجميل، وحاطين في لمسة لذر في غاية الجمال، والقاعقين فيه الآيرس الرائع، زهرة السوسن، بطريقة في غاية الجمال أيضا هذا العطر. وحاطين فيه حبوب البنزوين، وحاطين فيه حبوب التونكا وخشب الجايك، ومسوين هذا العطر الأخاذ الجميل من بولغاري. يعتبر من أجمل عطور هذه الدار، واللي تميزها على الإطلاق بولغاري مان إن بلاك. في هذه الحلقة حاولت أجيب الديزاينر على بتفاوت الأسعار، حبيت أسوي خلطة رائعة لكل مشاهدين القناة بكل أنواعهم، بكل ميولهم العطرية، وأيضا كلمت سعري معين لكل عطر. العطر هذا أمواج ريفليكشن أيضا ما أقدر ما أحطه في هذه الحلقة، لأن عطر في غاية الجمال غني عن التعريف. هذا الإبداع الرائع من أمواج
الغنية عن التعريف، ولكن عطر في غاية الفخامة، في غاية الجمال على الإطلاق، ويليق جدا على هذه المناسبة بطريقة رائعة. إذا تبى عطر يميل أكثر، إن هذه العطور اللي ذكرتها سبايسز أكثر، فيها داركنس أكثر، عطور ثقيلة، ولكن إذا بغيت لمسة رائعة بدون ما يكون العطر عميق أو ثقيل، هذا العطر الرائع الجميل من الدرجة الأولى يليق على البدل وقت الزفاف. مكونات هذا العطر الرائع الجميل دائما أول ما يميز هذا العطر عشبة إكليل الجبل الرائعة في هذا العطر موجودة، وأيضا موجودة فيه أيضا حبوب الفلفل واضح جدا بطريقة رائعة جدا هذا العطر، وأيضا في إكليل الجبل مثل ما ذكرت، وأيضا في الياسمين بطريقة في غاية الروعة، وزهرة النيرولي حاطينه بطريقة في غاية الجمال، وحاطين السيدار أيضا والباتشولي وخشب الصندل ونسبة فيتيفر في غاية الروعة والجمال، ومسوي ريفليكشن غني عن التعريف، يعني من العطور الإبداعية الرائعة اللي تليق في مناسبات كثيرة، ومن ضمن هذه المناسبات وقت الزفاف أيضا عطر في غاية الروعة والجمال، أرشحه من الدرجة الأولى من ضمن العطور اللي تليق على البدل أكثر من تليق على الأثواب. أيضا من العطور اللي تليق على البدل وقت الزفاف هذا العطر الرائع الغني عن التعريف، بيغاسوس من بيرفيوم دي مارلي. هذا العطر يعني تكلمت عنه أكثر من مرة، عطر رائع جميل يترك انطباع في غاية الروعة والجمال والفخامة والرقي والأداء الجميل الرائع. هذا العطر الأخ هذا الجميل عطر مميز بكل درجاته وبكل معاييره. هذا العطر مكوناته البرغموت، وحاطين فيه نسبة كمون بسيطة، وحاطين فيه زهرة الهليوتروب بأجمل صورة في هذا العطر، وطبعا حاطين معروفة جدا بيغاسوس في بيرفيوم دي مارلي اللوز الواضح في هذا العطر الرائع الجميل، وحاطين فيه نسبة ياسمين ولافندر أيضا محلي العطر ومخليه في غاية الجمال، وحاطين فيه عنبر وصندل وختمينه بفانيليا بطريقة رائعة جميلة. من أكثر العطور أيضا التي تليق على وقت الزفاف في ساعة الزفاف يوم عرسك إذا كنت لابس بدلة، هذا العطر الرائع الجميل من بيرفيوم دي مارلي. نبدأ نتكلم عن العطور التي تليق على الأثواب. دائما عندنا في الخليج الشيء الطاغي عندنا هي العود والدخون في وقت العرس، فدائما المعرس يحب ياخذ عطر يدعم العود اللي موجود من بخور ودخون، ويكون أداء جدا رائع على الثوب وقت العرس ووقت الزفاف. من أحد العطور الرائعة اللي نزلت على الساحة العطرية الجديدة هذا العطر اللي هو كانيل، ماركة كانيل، أعتقد هذه اسمها ماركة كانيل، عنبر عود. هذا من أجمل العطور اللي نزلت من العطور النيشي الجديدة اللي نزلت على الساحة العطرية، ولكن عطر في غاية الإبداع والجمال، في غاية الرقي، عطر مميز لأبعد درجة، يليق على هذه الليلة وبجدارة. إذا حطيت عود يشتغل معاك، إذا اكتفيت فيه أيضا، إذا تدخنت في العرس من ضمن الوقت تدخنون في العرس، هذا العطر الرائع الجميل يليق وبجدارة. مكونات هذا العطر في نسبة بيرغموت جدا جميلة ورائعة، في زبدة البرتقال حاطينه في هذا العطر، أيضا حاطين فيه ورد بطريقة في غاية الإبداع، ماسكينه من النص بطريقة جميلة بمجموعة ورد رائعة، وأيضا حاطين فيه القرفة بنسبة، وحاطين فيه خشب الجياك والسيدار وخشب الصندل، ومسوين هذا العطر الرائع الجميل. طبعا عطر مميز، عطر راقي لهذه الليلة الرائعة الجميلة من كانيل. إذا كنت من محبين الزعفران في هذه الليلة في عطورك، أو تحب نوتة الزعفران في هذه ليلة عرسك وتبى في يوم الزفاف عطر رائع جميل، أرشح لك بوشكا من إلكي. اتكلمت عن هذا البراند في أكثر من حلقة سابقة،
ولكن عطور في غاية الروعة والجمال. وأجمل نوتة زعفران انحطت بطريقة معينة في هذا العطر كان في هذا العطر اللي اسمه لتر ديبوشكا من إليكي. عطر ساحر بكل المقاييس. إذا استعملت معاه العود، إذا استعملت معاه الدخون، في عطر في غاية الجمال والإبداع. هذا العطر الرائع الجميل في قمة الفخامة، عطر في قمة الزعفران محطوط بقمة فخامة. يعني أنا ما شميت الزعفران بهذه الصورة الراقية إلا في هذا العطر الأخاذ الجميل من إليكي. مكونات هذا العطر مجموعة، طبعا الزعفران، وعندكم جوزة الطيب حاطينه بصورة في غاية الروعة والجمال، وحاطين فيه قرفة بطريقة أيضا جميلة، وحاطين فيه الفيتيفر مع باتشولي وعنبر وفانيليا، ومسوين هذا العطر الجميل. طبعا كأداء هذا العطر تتكلم عن فوحان لا يقل عن 3-4 ساعات، ثبات حدث ولا حرج، تتكلم عن 10-12 ساعة. ولكن هذا العطر أعزائي المشاهدين في عيب واحد، اللون. خلوا بالكم، إذا كنت بتحطه على البشت ما عندك مشاكل، العطر رائع. ولكن إذا كنت بتحطه على ثوبك الأبيض على سبيل المثال، حاول تكون الرشة بعيدة بعض الشيء، يعني تكون الرشة من هذه المسافة أو أقرب شوي، لا ترشه قريب جدا، لأن لون بهذه الطريقة يرش العطر. لأن اللون أحيانا اكتشفت أنه إذا كان العطر قريب من الثوب الأبيض يطبع عليه بعد فترة يغير اللون بطريقة أو أخرى في هذا العطر، لأن مكوناته طبيعية 100%. هذا العطر الأخاذ الجميل من إليكي. طبعا عرفتوه، هذا العطر كسر الدنيا وأصبح من النجاحات الذي يتحدث عنها القاصي والداني. إنيشيو عود فور جريتنس، غني عن التعريف. هذا العطر فعلا من أكثر عطور العود نجاحا على الساحة العطرية بلا منافس. هذا العطر الأخاذ أحبب جدا، يعني حبوه وايد الناس هذا العطر، وطلب أكثر من مرة أني أتكلم عنه، وما رضيت أني أتكلم عنه لأني أجد أن وقت المناسب أني أتكلم عن هذا العطر في هذه الحلقة، لأن بالفعل أغلب المعاريس يستعملون هذا العطر وقت زفافهم بالذات. هذا العطر الرائع الجميل أداء جبار، فوحانه لا يقل عن 4-5 ساعات. هذا العطر ثباته 24 ساعة، عطر جبار بكل المقاييس. هذا العطر إنيشيو عود فور جريتنس الرائع الجميل، عطر فخم جدا. إذا تبى العود بصورة فخمة مع أداء رائع مع رقي، إنيشيو عود فور جريتنس أرشحه من الطراز الأول لك. شو مكونات هذا العطر؟ مكونات هذا العطر اللافندر، حاطين فيه اللافندر بصورة رائعة مناسبة جدا وواضحة أيضا. حاطين فيه الزعفران، وحاطين فيه جوزة الطيب أيضا، وحاطين فيه خشب العود الطبيعي. هذا اللي مميز هذا العطر. حاطين خشب العود الطبيعي في هذا العطر، وحاطين أيضا فيه مع خشب العود الطبيعي حاطين زيت العود الطبيعي معه، وخلطينهم مع بعض ومسوين هذا العطر. وهذا سبب نجاح هذا العطر صراحة من الدرجة الأولى. أداء وجودة تصنيع هذا العطر إنيشيو عود فور جريتنس أحد أكبر أسباب نجاحه جودة تصنيع ومكونات ونوتات هذا العطر. وأيضا حاطين فيه نسبة باتشولي، وحاطين خاتمين بمسك، ومسوين هذا العطر الأخاذ الجميل من إنيشيو عود فور جريتنس، من العطور اللي أرشحها من الدرجة الأولى ليوم زفافك. إذا كنت عندك زفاف أو شيء من هذه المناسبة، هذا العطر الأخاذ الجميل يتحدث عنك. حطيت المركز الأول وبجدارة، وخليت أنه هو الأول يكون، لأنه باختصار شديد هذا العطر أجمل عنبر شميته في حياتي بتجربتي المتواضعة في عالم العطور، وما شميت أجمل من هذا العنبر على الإطلاق. واللي عرفني على هذا العطر صديق مقرب لي من عشاق العطور، ولف العالم وجال وصال وياب مجموعة عطور. ولما بدينا نتكلم عن عطور العنبر قال لي هذا سيرجي
لوتس عنبر سلطان. سيرجي لوتنس عنبر سلطان من أجمل عطور العنبر في العالم على الإطلاق. عطر في غاية الروعة والجمال والأناقة، جميل في غاية الجمال، يستاهل المركز الأول والأول بلس والأول تربل. هذا العطر الأخاذ الجميل إذا اعتبر عطر عنبري في في هذه الليلة، وتحب العطور العنبرية اللي هي طبعا ترتكز كثيرا على هذه الليلة، عود وعنبر. هذا العطر الأخاذ الجميل عنبر سلطان من سيرجي من أجمل العطور على الإطلاق على الساحة العطرية. شو مكونات هذا العطر؟ العطر هذا فيه الكزبرة، حاطين فيه الكزبرة بنسبة بسيطة، حاطين في اللبان بصورة رائعة جدا، وحاطين فيه خشب الصندل، وحاطين فيه العنبر النقي العنبر الأصلي النقي الغالي الثمن بكل المعايير، هذا هو حاطينه في هذا العطر. وحاطين فيه أيضا الباتشول والفانيليا ومسوين هذا العطر. عطر في غاية الروعة والجمال لهذه الليلة. طبعا هذه العطور أنا رشحتها تكون من الدرجة الأولى عطور تليق على وقت الزفاف، وقسمتها ما بين عطور للبدل وعطور للأثواب، للعطور للأزياء للخليجية، أو اللي يحب يستعمل العطور العنبرية والعطور دهن العود. ولكن أيضا حبيت أني أضيف في هذه الحلقة دهن العود نفسه. إن يعني كثير من الناس بتسألني، أنا متأكد بتسألني ليش ما ضفت مثلا تكلمت عن دهن العود المميز اللي نستعمله في وقت العرس. بتكلم عن أجمل العود اللي ممكن نستعمله في هذه الليلة. ما نقدر ننسى أيضا العود في ليلة مثل هذه، في ليلة الزفاف، لا سيما أن كثير من العالم تعتمد كثيرا على دهن العود في هذه الليلة، ليلة الزفاف، بالنسبة بالذات لدول الخليج والمعاريس من دول الخليج. أنا ذكرت هذا البراند قبل أعزائي المشاهدين، وتكلمت عنه وتكلمت على جودة تصنيعه. الماركة هذه معروفة جدا باي ذا واي، يعني هم الماركة أميرال الطيب معروفين وعندهم إصدارات في غاية الروعة والجمال. وإذا كانت إصداراتهم في العود رائعة، وذلك بسبب أنهم عندهم مزارعهم الخاصة، وما يضيفوا أي نوع من أنواع الكيميكال على منتجاتهم على الإطلاق. العود لي عود صافي نقي من الدرجة الأولى. هذا العود طبعا أنا عندي مجموعة كبيرة من يعني البراند مالهم أميرال الطيب من أنواع العود، ولكن أنا اخترت أن يكون في هذه الحلقة اختار الأجمل على الإطلاق من بينهم. هذا أميرال العود الخاص، هذا الخاص يلك هذا حجمه، ويلك هذا لونه، في قمة الإبداع والجمال، في قمة الإبداع والجمال. هذه يلك المعتق بطريقة وأخرى، ولكن كأداء وكرائحة في غاية الجمال. هذا الأول. وأيضا موجود أميرال البخوري، هذا في غاية الروعة، أيضا مسويين دهن العود أميرال البخوري، أيضا من الأشياء اللي أنا أرشحها من الدرجة الأولى. هذا بالذات اللي هو أميرال الطيب اللي هو من بخوري، ولو يلك أسود تايلندي. هذا العطر في غاية الإبداع والسحر هذا، ويليق جدا على العطور، بالذات هذا العطر سيرجي لوتنس من وعنبر سلطان يليق أيضا على هذا. ويلك أيضا من عندهم الثالث وهو مخلط عود تاج الهند الربع تولة من عنده، هذا يلك بهذا الشكل الرائع الجميل في غاية الجمال، في غاية الجمال. هذا البراند أشعر يعني بصراحة المسألة مش مسألة بيع أو اقتصادية بالنسبة لي على الإطلاق، ولكن هذا البراند حقا من ضمن البراندات اللي استعملتها وجدت فيها نقاء التصنيع بطريقة رائعة، بعيدا عن الكيميكال وعن أي إضافات وألوان وغيرها. هذا البراند الرائع. طبعا في الصندوق هذا أيضا يلك مع، حبيت أضيفه لكم، يلك مع
الصندوق الهندي تكلمت عنه في حلقة العود، الصندوق الهندي الذهبي اللي يجيلك من دهن العود المعتق الهندي الرائع الجميل مع خشب البخور عندهم، خشب العود عندهم. هذه البراند من أميرال الطيب. أتوقع أن هذه الأنواع الثلاثة اللي ذكرتها هي الأجمل على الإطلاق. وأنا طبعا إن شاء الله بخلي الشباب يحطون على كل واحد ذكرته الاسم ماله، بيكون أيضا موجود في صندوق الوصف لكم أعزائي المشاهدين. أتمنى تكون حلقة اليوم أعجبتكم أعزائي المشاهدين. تقبلوا مني أنا أخوكم طارق الأسمر كل التقدير والاحترام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.